ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. والله يا شيخ، والله وبالله وتالله لخطر عيسى هذا على الشيخ أشد بكثير من خطر الصعافقة، أشد بكثير من خطر الصعافقة. نعم. وجوده مع الشيخ الآن خطر كبير. نعم، والله نحمد الله المستعان. عز وجل أنه كاين أمثالكم الحمد لله، ومشايخنا الحمد لله، كثيرين، أسأل الله ولله يبصر الحمد. الشيخ بهم، وأن يعني يجنب الشيخ شر الأشرار نعم وكيد شيخ. الفجار. والدعوة آمين. السلفية مستمرة. النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا تزال طائفة من أمتي على الحق ظاهرين لا يضرهم من خالفهم ولا من خذلهم حتى نعم. يأتي أمر الله وهم كذلك. بالله عليك، شخص يسمعك بعدين تنصحه في الجمعة يدعو لك بالخير ويبكي يقول لك أنا ضيعت جمعات كثيرة، والنبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يصلي 3 جمع متتاليات قطوبع على قلبه، ويدعو لك ويقبل رأسك وبعدين يخرجك شهادة على أنه ولا طعم الشيخ الكوس. سبحان الله. كما قالوا بين قوسين: الجنون فنون. نحن صح لا نرضى صدق. أبدا أن طعم الشيخ الكوس في أي أحد من كان، كائن من كان. نعم بارك على الله. كعبد الخالق يطعنوا عز الدين وكذا، علاقتنا بهم تاع 15 سنة وعلاقة كبيرة جدا، نعم وتركناها لله عز وجل لما طعنوا في العالم. صدقت شيخ، كيف حفظكم الآن الله. نجي مسألة فقهية وكذا نرضى نحن نطعن في الشيخ سليمان، سبحان الله. نرضى نحن نطعن في الشيخ الفوزان بقية السلف؟ يتصلون بي يساومونني على أن أرد على الشيخ الفوزان، يتصلون بي يساومونني على أن أرد على الشيخ الفوزان. سبحان الله. هبال يعني، بقية السلف أرد عليه أنا سبحان الله. جنون. نسأل الله السلامة والعافية.